عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته لكل محبين قناة من الملاعب. العودة بعد فيديو ماضي لمقابلة نادي برشلونة، وبعد مدة طويلة، وأيضا تحليل لمقابلة المنتخب الجزائري ضد منتخب السنغال. لنا عودة اليوم وأيضا مع المنتخب الجزائري ضد منتخب الرأس الأخضر، أحد الأفضل المنتخبات في القارة الإفريقية بطبيعة الحال. كلكم تعرفوا هذا المنتخب اللي شاهدتوه دائما وكالعادة مع مقابلات ضد المنتخب المغربي. يعني نعرف جيدا هذا المنتخب، هذا الكاب فيردي أو الرأس الأخضر، منتخب دائما ما يكون قوي. مقابلة ودية اليوم، ولكن كما أقول دائما المقابلات الودية التي تكون قبل بداية بطولة قارية كبرى تكون دائما مقابلات مهمة. اليوم المنتخب الجزائري بوجوه جديدة، وجوه محترفة، قوة ضاربة للمنتخب الجزائري. يعني منتخب صراحة أصبح أسطوري بمعنى الكلمة، منتخب من المرشحين يعني ممكن تعتبر المرشح الأول أو الثاني لنيل اللقب إن شاء الله في الكوت ديفوار بالكار المقبل. كنا شفنا أيضا قرعة اللي انتهت قبل قليل، يعني ديال كأس أفريقيا إن شاء الله بالكوت ديفوار. نحاول إن شاء الله نتحدثوا عليها في فيديو مقبل. اليوم نحن في تحليل لمقابلة المنتخب الجزائري ضد منتخب الرأس الأخضر في هذه المقابلة الودية. دائما وكالعادة نحاول نعرفوا النهج التكتيكي اللي مشى عليه المنتخب الجزائري وبالماضي في هذه الليلة هذه. نبداو بالحراسة بطبيعة الحال. ماندريا كان اليوم في حراسة المرمى، كان أمامه في قلبي الدفاع كل من توبا وأيضا عيسى ماندي، بن سبعيني كظهير أيسر، ويوسف عطال بطبيعة الحال كظهير أيمن. أما في خط الوسط ديال المنتخب الجزائري فبقيادة زروقي واللاعب الرائع جدا حسام عوار اللي كان اليوم بطبيعة الحال من نجوم المقابلة، من دون نسيان عمورة. وفي الهجوم بطبيعة الحال إسلام سليماني، رياض محرز، وفي الأخير الوافد الجديد للقلعة الخضراء لثعالب الصحراء المنتخب الجزائري، وهو اللاعب غويري، لاعب نادي أولمبيك ليو المحترف في الأراضي الفرنسية. كان يملك الجنسية الفرنسية، ولكن في الأخير اختار منتخب الأصل، اختار منتخب الأم يعني، وهو المنتخب الجزائري. هكذا كان الحال لغويري، وهو الآن يمثل ثعالب الصحراء في هذه الليلة هذه الأولى له في المنتخب الجزائري. اليوم المقابلة صراحة الصعوبات اللي كانت يوجدها المنتخب المغربي أمام هذا المنتخب المنظم إفريقيا والمنظم رائع صراحة في الدفاع. اليوم المنتخب الجزائري بالقوة الضاربة ديالو إسلام سليماني، وبطبيعة الحال رياض محرز وعمورة وغويري الوافد الجديد. حطم الشباك ديال المنتخب الرأس الأخضر في العديد من الأحيان، حيث النتيجة يعني بلغت 4 أهداف لهدف واحد فقط. نحاولوا نذكروا منها ونمشيو شوط بشوط ونشوفوا المقابلة كيف كانت صراحة، لأن المقابلة في الشوط الثاني كانت هناك تغييرات أيضا للمنتخب الجزائري. يعني المقابلة بهذه الطريقة هذه ما انتظرناش الكثير، حيث في الدقيقة 12 تمريرة والأروع ساحرة من رياض محرز وأسيست لعمورة تيحرز منها الهدف الأول للمنتخب الجزائري. بعدها المنتخب الجزائري اللي وقع له هو أنه تراخى في العديد من الأحيان في الفرص ديالو، خلى المنتخب الكاب فيردي يتجرأ على أنه يهدد المرمى ديال ماندريا. ولكن في دقيقة 39 أيضا حسام عوار بتمريرة وأسيست من يوسف عطال تعطي هدف الثاني. أيضا حسام عوار تنظن هذه المقابلة الثالثة له مع المنتخب الجزائري أو الثانية، يعني لاعب جديد أيضا على المنتخب الجزائري. أيضا كان يحمل الجنسية الفرنسية، ولكن الآن اختار أيضا مع غويري اختار المنتخب الأصل وهو المنتخب الجزائري. طبيعة الحال خطوة حسنة، ما يختاروش منتخبات كانوا فيها من البداية ديالهم، ولكن لما لا اختاروا المنتخب ديال الأصل ديالهم ويمثلوه أحسن تمثيل. نعرفوا أن هاد اللاعبين هادو فاش يجيو المنتخب الأصل ديالهم تيعطيو الأداء مضاعف أكثر فأكثر لتوضيح الصورة أكثر عليهم، ويكون الضوء يعني الساطع تيكون بهاد اللاعبين هذا. عوار وغويري كانوا من نجوم الليلة بطبيعة الحال. عوار سجل الهدف الثاني بعدها بدقيقتين فقط، لم ينتظر كثيرا، وايضا بتمرير من اسلام سليماني يوسف او عفوا حسام عوار تضيف الهدف الثاني الشخصي له والهدف الثالث للمنتخب الجزائري. قسوة للمنتخب الجزائري في الشوط الاول، كان يسيطر عليه بالطول والعرض، لا في الاستحواذ لا في الخطورة على المرمى ديال المنتخب الرأس الأخضر، حيث ان الاستحواذ اليوم في الشوط الاول بلغ 60% للمنتخب الجزائري مقابل 40% فقط للمنتخب ديال الكاب فيردي او الرأس الأخضر. الشوط الثاني كانت هناك تبديلات، ولكن هذه المرة للمنتخب الرأس الأخضر ليس للمنتخب الجزائري.
المنتخب الجزائري انتظر حتى الدقيقة 67. قبلها سجل لاعب زروقي بتمريرة واسيست ايضا اخر من رياض محرز في هذه الليله هذه اسيستين. حسام عوار هدفين، وعمورة وزروقي سجلوا الاهداف ديال المنتخب الجزائري. الهدف الرابع في الدقيقه 61 للمنتخب الجزائري. بعدها في الدقيقه 67 شفنا العديد من التبديلات، العديد من التغييرات. المنتخب الجزائري الشعيبي، فارس الشعيبي دخل في مكان بويري، ايضا فيغولي دخل في مكان زروقي، وبوعلاني دخل في مكان رياض محرز، وقيطون في مكان عطال، وبالرحمه في مكان عموره، وايضا توغاي في الدقيقه 78 في مكان عيسى ماندي. كانت هذه هي التبديلات صراحه المنتخب الجزائري في هذه الليله الكرويه الكبرى، خاصه بالنتيجه والاداء الكبير. تيعطيو موعد وتيضربوا موعد يعني في مقابلات ستكون شيقه. ما بغيتش نحرق عليكم الاحداث ديال الفيديو، ان شاء الله المقبل يكون على قرعه كاس افريقيا اللي جرات منذ قليل في كوت ديفوار بقياده يايا توري. كان ايضا اشرف حكيمي، وايضا جون اوبي ميكيل لاعب نيجيري، وكاين ايضا ديدي دروغبا، وبطبيعه الحال النجم السنغالي الكبير ساديو ماني. كانوا اليوم حاضرين في القرعه، كانوا اليوم تتواجدوا في القرعه ديال كاس الافريقيا بالكوت ديفوار 2024 باش نشوفوا ان شاء الله لما لا تحمل هذه المره فوز جديد لمنتخب عربي، لما لا المنتخب المصري التونسي يعني المغرب بطبيعه الحال. ما نساوش المنتخب الموريتاني ايضا الشقيق كما قلت، ذكرت هو ايضا الجزائر، ذكرت الجزائر، مصر، تونس، المغرب، مالي عفوا الموريتانيا. هذو هما المنتخبات العربيه اللي مشاركه في هذه الدوره هذه. تنتمناو لهم التوفيق ان شاء الله، على الاقل منتخب عربي يفوز باللقب. المرشحين بطبيعه الحال كالعاده، بطبيعه الحال اول مرشح تنعتبروا القوه الضاربه في هذا الكاس افريقيا. 3 مرشحين او 4 سيكونون يعني قوه ضاربه: السنغال، المغرب، وايضا نيجيريا والجزائر بطبيعه الحال بنسبه 60%. وايضا تواجد الكاميرون وغانا والكوت ديفوار وتونس ومصر. مصر بطبيعه الحال ما نساوش مصر لانه القوه الضاربه. لماذا؟ لانهم بطبيعه الحال الفائزون باللقب يعني باكثر عدد من الالقاب. بطبيعه الحال فاش تكون انت الفائز بعدد الالقاب الاكثر فطبيعه الحال تكون سيد القاره الافريقيه، طبيعه الحال تدخل اي بطوله على انك المرشح الاول. ولكن احنا تحدثنا فقط عن الاسماء، لان المنتخب المغربي الاسماء اللي تملكوا ايضا الجزائر ونيجيريا وايضا السنغال لا مقارنه صراحه مع المنتخبات الافريقيه الاخرى. قوه ضاربه في جميع الخطوط، لا من الدفاع لا من الهجوم ولا ايضا خط الوسط ولا ايضا الحراسه. فبطبيعه الحال هنا الجزائر، المغرب، السنغال ونيجيريا تتفوقوا على المنتخبات الاخرى. ولكن بطبيعه الحال دائما تنعرفوا كاس افريقيا او كاس افريقيا في الاخير اللي تيفوز بها هو الاكثر شراسه، هو الاكثر قتاليه في الميدان. ما تيفوزش بها صاحب اكثر عدد من اللاعبين يعني المحترفين باوروبا، بل الروح القتاليه اللي تخليك تكسب هذا اللقب هذا. تحدثنا عن القرعه ونسينا ان المنتخب الراس الاخضر ايضا سجل هدف في الدقيقه يعني تنظن 55 قبل تسجيل زروقي في الدقيقه 61. تمكن المنتخب ديال الراس الاخضر عن طريق بيبي بتمريره من رودريغيز انه يسجل هدف تقليص الفريق. المنتخب الجزائري ما ينتظرش ايضا نهايه المقابله بل انه سيسجل ايضا الهدف الخامس عن طريق ضربه جزاء في الدقيقه 89. 5-1 وليست 4-1. نتيجه قاسيه، نتيجه ولا اروع صراحه للمنتخب الجزائري. تيبين بها على انه من المرشحين ايضا لنيل اللقب ان شاء الله في الكوت ديفوار. في النهايه تنتمنى التوفيق، وسليماني هو اللي سجل الهدف الخامس. نتمنى التوفيق للمنتخبات العربيه ان شاء الله في كاس افريقيا، ومبروك والف مبروك هذا الفوز الكبير للمنتخب الجزائري اللي تنتظروه بقوه ويعود بقوه في الكاس افريقيا المقبله، على عكس الكاس افريقيا اللي مضت يعني في الكاميرون كان سيء للغايه والاقصاء من المجموعات. يحاول المنتخب الجزائري يوضح الصوره وانه يكون من ابرز المرشحين للقب. وفي النهايه السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.